هذا العام سيدي واحد الاب كان جالس وكيسعى هو وبنته. ما علينا يا سيدي، كلنا كنسعى والله. وداك البنت عنده زوينة، كان دايز واحد المهندس وهو يشوفها وعجباته، ومشى لعند باها وقال له وعمي اسمح لي نقول لك انني عجبتني بنتك وبغيت نجي نخطبها منك. وهو يجاوبه ايه وليدي مرحبا مرحبا، ولكن بشرط، عندي واحد الشرط لك. قال له المهندس ايه تفضل عمي مرحبا، شرطك مقبول. قال له غادي تجي تسعى معانا واحد 3 ايام باش منين تتزوج ببنتي ما تبقاش تقول ليها انت يا غير سعايه وتبقى تعايرها بها. الصافي المهندس وافق ولا غد ليه جا وسعى معاهم. ايوا والنهار الثاني تا هو جا وسعى معاهم، وبالعشيه بدا كيبكي وهو يشوف فيه بات البنت وقال ليه مالك يا ولدي، وقيلا ما استحملتيش السعايه. صافي ماشي مشكل الله يسامح. في النهار الثالث جاوبوا المهندس الا يا عمي لا، انا راني ما كنبكيش على السعايه اللي جلست كنسعى معاكم، انا راه كنبكي على السنين اللي ضيعتها في القراية ديالي في الهندسة، وانتم كتصوروا داكشي اللي كنصورو يا انايا في شهر كتصوروه في يومين. هذا نعم سيدي واحد السيد كان سكران ومحيح، جاو نعم سيدي البوليس وهزوه من حدا واحد البار، وكان السيد KO ملي شدوه وطلعوه للصطافيط لقاها عامرة بصحاب اللحي، وهو يدور لعند البوليس وبدا كيعنق ويبوس فيهم ويقول لهم انا مزاوق انا مزاوق يا الشاف، الا ما عقل منين هزيتيني راك غادي تغبر ليا الشقف. هذا واحد الشفار دخل لواحد الدار، ايوا ولقى مولات الدار ناعسه، سرق كل شيء اللي في الدار كامل، وهي كاع ما جابت له الخبر وما فاقتش. ايوا وهرب. منين جاو البوليس وهما يمشيو لعندها وقالوا لها راه ما يمكنش، ماشي معقول انتيا كاع ما حسيتي بهاد الشفار، اواه واخا تكوني ميته. جاوبتهم ديك المراة وقالت لهم لا الكذوب على الله حرام، حسيت به ولكن سحاب ليا راجلي وخفت نفيق يقول لي نوضي سخني ليا العشاء. هذا نعم سيدي واحد مشى لواحد الشركة اللي كيصنعوا فيها المرقاطع، ما علينا مني دخل بان ليه واحد السهريج كبير فيه المرقاطع وبغى يمشي يعرف شنو هو. مشى نعم سيدي وهو يدخل يدو تما، ومنين خرجها ما لقاهاش، لقى يدو دابت في ديك الملقاطع، وهو يدخل يدو الاخرى باش يقلب على يديه الاولى، ومنين خرجها حتى هي ما لقاهاش، وهو يدخل راسو بالزربه كيقلب على يديه بجوج. ايوا واش غادي نقول لكم يا خوتي، والمرحوم كان عزيز عليه الاستكشافات، ايوا والغرب الله. هذا واحد الولد من الجيل ديال دابا، من هاد فريفيرين ديال دابا، مشى نعم سيدي يخطب واحد البنت، وهو يسولو باها قال له اجي ولدي بعدا واش عندك الدار؟ جاوبه هو وقال له لا يا عمي ما عنديش الدار، ولا اني عندي بيتي في دارنا. وهي تنقز البنت حتى هي من فريفيرات ديال اليوم، قالت له والله يا بابا الا كبير، البيت ديالو كبير قد الصالون ديالنا. هكا امك الرضا يا بنيتي والرضا، انت يا مشيتي وشفتي بيت وشفتي كلش، عاد جايبه يخطبك. هادي واحد الشيبانيه مشات لعند الكوافوره، ايوا واستقبلتها الكوافوره وطلعتها وجلستها فوق الكرسي، وهي تقول لها ايوا يا لاله شنو ندير لك، صبيغه ولا استشوار؟ جاوبتها الشيبانيه لا يا بنيتي لا هادي ولا هادي، فليليه الله يرضي عليك راسي. هادي نعم سيدي واحد المرأة نباتية، هي نباتية ما كتاكلش اللحم. النهار الاول دارت الرجلة شلاضه ديال الخص، والنهار الثاني دارت له البقوله، ايوا والنهار الثالث دارت له الملوخيه، ايوا والنهار الرابع جات لعندو وقالت له ايوا يا راجلي العزيز شنو بغيتي اليوم ندير ليك؟ شاف فيها هو معصب وطالع عليه الدم وقال ليها ما كاين لاش الزين، ما كاين لاش تعيي راسك، انا راني عوال اليوم نخرج نرعى برا. هادي نعم سيدي وحده اتخاصمات مع راجلها ودابزات معاه وبكاها، ايوا وهي كتشوف فيه جالس كيلعب مع بنتهم، وهي تقول ليه دابا لي نفترض يا الراجل شي واحد تزوج ببنتك وضربها وبكاها، شنو غادي دير؟ جاوبها هو شنو هو يبكي ليا بنتي، انا راني نقتلو، راها بنتي هذيك، راه بنتي الحبيبه ديالي. وهي تشوف فيه وبدات كتبكي وقالت ليه ايوا انا راه عندي با كيبغيني وكيخاف عليا. وهو يحضر راسو وبدا كيشوف في الارض وتنهد واحد تنهيده نعم سيدي، ورجع شاف فيها وقال ليها شوفي راك ما تخلعيني لا انتي الا باك، وزاد كمل عليها مسكينه. هذا نعم سيدي واحد الدري داخل لدارهم مبوق، ايوا ودخل ومشى وقف حدا المرايه وبدا كيشوف وكيقول ايه كبرت وناض ليا الشيب. سمعوا باه وهو يجي لعندو وقال له يا وليدي راني هضرت معاك وقلت لك ما تعاودش تبقى تجي وتوقف قدام التصويره ديال جدك وتهضر معاها، راه يسمعوك الناس يسحب ليهم غير حماقيتي. هادو نعم سيدي واحد الزوج ديال الحماق هربوا من واحد المستشفى ديال الحماق، ما علينا، وهما يركبوا في واحد الطوموبيل وهما غاديين، الاول قال للثاني دور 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 صاحبي على اليمين، وهو يجاوبو هذاك اللي كيسوق وقال ليه دور نتايا علاش كتقولها لي انا راني كنسوق، واش غندور على اليمين نصدق قلبنا؟ هذا نعم سيدي واحد الفار مشاو لعندو وسولوه قالوا له شنو هي الامنيه نتاعك ان شاء الله في المستقبل؟ شاف فيهم هو وجاوبهم قال لهم ان شاء الله معول باش نقرا مزيان باش نخرج ونولي la souris نتاع l'ordinateur.